حاجة واحدة أخرى. Est-ce que vous connaissez comment créer une API avec Laravel? Une API. Une API يعني la شنو هي une résultat. API d'abord؟ شنو هي une API؟ API يعني مم. interface application programming interface يعني هي كمل غير اشرح لنا هي شنو هي. هو واحد البروغرام كتخييه مهم. وبيه تقدر تكومونيكي مع نابورت كيل فرونت اند نابورت كيل فرونت. مزيان. هو ولاني هذه اللي قلتي غادي اكزامبل باغمي لي زيكزامبل مي لا بغيتي ديفينيسيون انا غنقول لك دابا كتبوا انا غادي وي نقول انا لك. هز معايا السيلوني. مزيان امبيك انا غنقول لك بشويه ونعاودوا كاع الا بغيتي. وي Alors une API كما قلتي application programming interface وي c'est un programme qui va nous permettre d'interconnecter deux ou plusieurs applicatifs entre eux. تو بليزيور. Applications entre eux. ماشي بالضبط يكون باك اند مع فرونت اند، قد يكون باك اند مع باك اند. تقدر تكون مونوليتيك. وي وي تقدر تكون وي مونوليتيك وبغيتي تكونسومي واحد لا بي اي ديفلوبي عملها باش ما تيهمش. متفقين؟ دونك وي وي ماشي ديما غير باك اند مع الفرونت اند، لا هذه راه غير اكزامبل. انت وي خاصك تقولها اون جينيرال، خاصك تقول بان لا بي سيغ انتركونيكتي دو بليزيور ابليكاسيون ابليكاسيون اونتر اونتر. ما وي بيناتهم. وي متفقين؟ وي مزيان. Alors, au niveau de l'API, il existe une norme qui s'appelle REST. Est-ce que vous le connaissez? نو ريس يعني هاد لابي اي هادي تقدر دير فيها لي زوبيراسيون بحال مثلا لا موديفيكاسيون لا سيبريسيون لا جو. عندك لو دغوا دير فيها هاد ايوا راه نابورت كيل API راه يمكن لك دير فيها هادشي اللي قلتي. À quoi sert لا une زعما API en général? زعما كندوي على لابي اللي كتكون مصايبه انت ماشي اللي غير كتكونسومي. كاين زعما دي لا زابي اللي تنظرك تقدر. انت اون جينيرال صوبتيها ولا وي غتكونسومي هاد مون دو تيب ريست. اكسبليك موا هاد لا نوسيون ولا هاد لا نورم ريست. لو Alors تشيب شنو هي ريست. ريست؟ سي اون ابريفياسيون نورمالمون. ما عرفتش لابريفياس. انا سمعني انا نقولها لك. REST يعني representation state transfer. C'est une représentation. C'est une représentation dans laquelle je transfère des données. En fond d'anglais, representation state transfer. يعني les states sont les données. Donc, وي le français, c'est une représentation dans laquelle je transfère des données. Un échange des données, mais bien juge les applications ou plusieurs applications entre eux. Alors, la norme, la norme, خاصني نريسبكتي فيها دي شوز. شنو هما لي شوز؟ كما قلتي شنو هما لي زوبيراسيون اللي نقدر ندير على نابورت كيل ابليكاسيون؟ شنو هما مثلا؟ لا جو لا موديفيكاسيون لا لا جو، لا سيبريسيون. موديفيكاسيون، لا وي سوبريسيون، زيد. باقيين جوج فكرة حوايج اخرين. اونجين لا جو موديفيكاسيون سيبريسيون. نسيتي لا ريكوبيراسيون. ريد. وي نسيتي لا ريكوبيراسيون. ولا ريكوبيراسيون راه فيها جوج، سوا لا ريكوبيراسيون ديال اون ليست سوا ديال ان سول اوبجي. وي دونك الريست هي تيقول لك غادي تيكزيكوتي دي روكيت اتش تي تي بي، وهاد لي روكيت اتش تي تي بي اللي يوتيليز دي فيرب بحال get post put patch and delete. Où chaque verbe HTTP, il va déclencher une méthode, un contrôleur. Par exemple, si vous faites /users avec la méthode get, c'est-à-dire vous voulez récupérer la liste des utilisateurs. Si vous mettez par exemple /users ID dialo chez ID 1 ou le 3, etc. avec la méthode get, c'est-à-dire vous voulez récupérer un seul objet qui c'est le propriétaire de l'ID. Qu'est-ce post sert à faire quoi? l'envoi des données يعني كتصيفط لي دوني للسيرفر. L'envoi des données, mais pour faire quoi? pour faire l'ajout زعما Pour faire la persistance des données. persistant. بالنسبة للبوت, à quoi sert? put la modification. La modification. Et patch? صراحة ما نخدمش بها. وقال بحال عمرك سمعتي بها شي شوية؟ لا سامع بها ولكن عمري خدمت بها. وشوف انا غادي نقولها لكم كامل اللي كاينين هنا شنو هي باتش. راه لا ماجوريتي اللي عنده 10 سنين ديكسبيريونس وما عارفاش. اسمعوني كاملين. Le put, effectivement, sert à modifier un objet, alors la modification en général, update. Ou le patch, il fait la même chose. Le put ou le patch, il fait la même chose. ولكن واش لوجيكمون يكونوا تيديروا لا ميم شوز؟ كاين شي حاجه بارتيكولاريتي كاينه. شنو لا بارتيكولاريتي شنو هي؟
الا كان عندي ان اوبجي كامل l'objet تيكون فيه plusieurs champs plusieurs attributs الا كنت غادي ندير لا موديفيكاسيون دوبجي كامل هنا خاصني انفوي بالبوت باش لو باك اند ملي تجي شي حاجه فيا البوت اش تيدير ايكرازي لوبجي اللي صيفطتي داك لوبجي اللي عنده في الباك اند تسمى ايكرازي منين تتصيفط بالباتش تتسمى لا موديفيكاسيون بارسيال سيتادير سي بوسيبل ما يكونش انفوي لوبجي كامل يقد يكون لوبجي فيه غير دو زاتريبيو وما يموديفي غير واحد لاتريبيو بارمي لي زاتريبيو ديال داك لوبجي تتسمى لا موديفيكاسيون بارسيال الا كنتي غدير لا موديفيكاسيون بارسيال خاصك تصيفطها بالباتش علاش باش لو ديفلوبور باك اند ملي تيشوفك مصيفط ليه بالباتش تيدير تيفي اتونسيون تيفيريفي شنو هما لي شون لي صيفطتي ليه باش ما تيديرش ما تيكرازيش لوبجي متفقين هذا هو لا ديفيرونس ما بين البوت والباتش ردوا لي مزيان ولا تيسولوا في لي زونتروتيان على هاد لا ديفيرونس واللي ما تعرفش هاد لا ديفيرونس راه بريسك راه ما غاديش يخدم نقولها لك نيشان متفقين دونك على الاقل تكونوا عارفينها وتبحثوا فيها كومون سا مارش انا غير كنسمعو كيقولوا صافي راه بحال ما بين البوت والباس كنقول صافي سي با لا ماشي بحال هذاك اللي تيقول لك بحال راه غير تيخربق انا قلت لك لا ديفيرونس واش فهمتي لا ديفيرونس وي مهمه الديفيرونس مزيان سيدي alors comment sécuriser une API reste سيكوريزيوها باش مثلا واخا انا عمري دابا واحد الان باقي ما هي سيكوريزي مثلا بالميدلوير ولا ميدلوير وي نو مي زعما كتسيكوريزي واحد اي والميدلوير هادي سيكوريتي ماشي هو غير سي اون فاز بارمي لي فاز ديال لا سيكوريتي ولكن شنو هي لا نوسيون اللي غادي تقدر علاش تبازا كاينه ستيتلس وكاينه ستيت فول واش عارف الفرق بيناتهم لا صراحه انا عمري سمعت بها حل معايا ودنيك مزيان وجبد لي داك ستيتلس ستيت فول كاينه ستيتلس وستيت فول الوغ منين تنكونوا خدامين في المونوليتيك واش نخدموا بالستيتلس او ستيت فول الجواب هو ستيت فول ومنين تنكونوا خدامين مايكرو سيرفيسز الوغ في هذا لوكا تنخدموا بالستيتلس شنو هو الفرق بيناتهم الفرق بيناتهم ملي تنكونوا خدامين في المونوليتيك باش غنعرف لا بيرسون اوثنتيفي مين تي اوثنتيفي تنونجستري لي زانفورماسيون ديالو في لي سيسيون متفقين وي مزيان ملي تنكونوا خدامين حنايا بالميكرو سيرفيس ما يمكن لياش انني نجيري لي سيسيون حيت هذاك لي اوثنتيفي راه في واحد لابليكاسيون فرونت اند رياكت ولا انجولار ماشي بنفس لو سيرفور اكسيتيرا هذاك فرونت اند ولا باك اند يعني تنخدم في هذا اللوكا بستيتلس وستيتلس باش نخدم ونجيري هاد لا سيسيون باش تسماش لا سيسيون تنخدموا بالجي دبليو تي او الاوت 1.0 او الاوت 2.0 او البيس بورت او كاينين بليزيور جيسون ويب توكن exactement le plus reconnu هو JSON Web Token JWT هذه قلتي لي stateless وي effectivement دونك واش عارف الميكانيزم ديال هاد القضيه ديال JWT جو بونس كيكري لك شي توكن ياك هو اللي كيكري لك بغيت اقرا عامه ما واش انت تقرا عندي ملي باقي ما وصلتش لاباشي ديال يلا في تقرا عندي شنو لاغافير ولا شنو لاغافير وفرياك دابا وصل عفط صاحبي عفط راه خاصك مازال معطل فين واصل يلا في باقي ما كملتش 100 باقي مازال شي 60 بحال باقي لك عرفتي شنو باقي لك البحر ديال المعلومات صاحبي لا غادي سي با غراف الوغ نعطيك الميكانيزم اسمعني مزيان اسمعني انا كلكم الناس اللي معنا دابا يسمعوني مزيان الوغ الجي دبليو تي الوغ ملي تنكون انا فرونت اند وباك اند كيلكو سوا لو فرونت اند كيما بغا كيكون حتى كيما بغا يكون الباك اند خدام بسبرينغ بوت ولا خدام بلارافيل ولا بالسيمفوني ولا باش ما بغيتي غادي تخدم بالجي دبليو تي ماشي 100% مي تقريبا واحد 70 حتى 80% كلشي تيخدم بالجي دبليو تي وبنفس الميكانيزم دونك كنهضر في الباك اند لان الباك اند سي لوي كي فا جينيري لو توكن دو تيب جي دبليو تي اول حاجه هاد التوكن دو كوا سو كونستيتيو الناس تتكون توكن سمعوني مزيان الله يخليكم الشباب وديروا بريز دو نوت هاد المعلومات راه تيسواو الملاير ما تنعرفش نقول مزيان الوغ
JWT, ou là, un token de type JWT, il se constitue de trois parties. La première partie, c'est le header. Header. La deuxième partie, c'est le payload. Ou la troisième partie, c'est le signature. La première partie, c'est le header. Header. Ou la deuxième partie, c'est le payload. بيلو ديال الداتا ياك هما les données, exactement. Oui. Ou la troisième partie, c'est le signature, la signature en français. signature. أشنو فيها الهيدر؟ الهيدر elle contient l'algorithme utilisé pour encoder alors تنقول encoder ماشي crypter اللي تيقولوا la majorité des développeurs لأن le token JWT n'est pas crypté, il est encodé. كاين فرق ما بين la cryptographie et l'encodage. Bon, le header il contient l'algorithme utilisé pour encoder le token. Deuxième partie de payload, elle contient quelques informations à l'utilisateur connecté. ومن الأحسن أنكم ما تديروش فيها n'importe quelle information، دير غير les informations nécessaires اللي محتاج أنت في الفرونت اند باش تكون عارف شنو من المعلومات اللي تكون عارفها، هو الاي دي مثلا ديال لا بيرسون اوثنتيفي وكيلكوز انفورماسيون اللي غادي يفيدوك. مالوغوزمون تلقى دي ديفلوبور ملي تمشي ندير لوديت في لي سوسيتي تلقى توكن لا بارتي بيلود حط فيها لوبجي ديال ليوتيليزاتور كامله ومنهم الباسورد ديال ليوتيليزاتور ساشون كو هذاك التوكن قلنا لكم تيت اونكودا ما تيتكريبتاش يعني يمكن لي نديكوديه سون اوكان بروبليم. وهكذا تتقول علاش لابليكاسيون ني با سيكوريزي ولا ديفلوبر واجراو عليا وانت صاحبي ما بديتيش البال. ما تبقاش تانجكتي نيمبورط كيل انفورماسيون في البيلود، دير فيها لو مينيموم بوسيبل الاي دي مثلا وتتكون فيها لا دات ديكسبيراسيون ديال التوكن. La partie, troisième partie de la signature, la signature, elle contient la clé باش تنحاولوا ماشي ديكريتيو من ديكوديو داك لو توكن. متفقين؟ الوغ هذه من جهه. دونك منين تنكون في الباك اند لو فرونت اند il va envoyer une requête HTTP post qui va contenir email ou la username password. منين تنريكوبيريهم انايا فيا لا بي اي كباك اند تناخذهم وتمشي نفيريفي في لا باز دو دوني واش هاد لا بيرسون كاين او لا. منين تيكون اش تندير؟ تنجينيري واحد لو توكن. منين تنجينيري داك التوكن تنصيفطو في الريسبونس. انا كفرونت اني نصيفط لي زانفورماسيون ومن الباك اند غادي يجينيري لي التوكن وغادي لي الريسبونس. خاصني ناخذ ديك لا ريبونس اللي فيها التوكن ونستوكيها في الفرونت اند. فين تستوكي واش الشباب نتوما لو توكن في الفرونت اند؟ لوكال ستوريج. في اللوكال ستوريج. الوغ كاينه اللوكال ستوريج وكاينه الستيشن ستوريج وكاينه الكوكيز. واش عارفين لا ديفيرونس اونتر هاد لي تخوا؟ بون بالنسبه للستيشن ستوريج تكون لانفورماسيون انت نستوكيها اون فوا انت تتفيرمي النافيغاتور ولا ديك لونغلي بون نافيغاتور تموت هذيك لا فاريابل اللي حطيتي في سيشن ستوريج. باغ كونطخ اللي هي في لوكال ستوريج تتبقى بيرمانون تتسوبريميها مانيويلمون او لا فيا جافا سكريبت افيك لا كلاس لوكال ستوريج لا فيها دي ميثود بحال get item set item and delete item او لا كلير. كاينين بليزيور ميثود او لا في لي كوكي او لا يمكن لك ديرها في لي كوكي. مي لا ماجوريتي ديال لي ديفلوبور تقريبا واحد 90% تيحطوها في اللوكال ستوريج. علاش نحطوها في اللوكال ستوريج الشباب؟ باش تاكسيسيها بزاف. لا خلي بدر هو غيجاوب. وي بدر. باش حتى الا سد النافيغاتور ملي عاود يحلو مره جايه كيبقى مزيان. اوثنتيفي. وعلاش عاوتاني علاش شنو هو الغرض ديالنا ان يكون عندنا توكن في اللوكال ستوريج؟ فين غنحتاجوه في الفرونت اند؟ حيت اشاك روكيت خصك نصيفطو داكشي خصو يبقى عندنا. اشاك روكيت اتش تي تي بي خاصك تانجكتي فيها لو توكن. شنو سميت له هيدر؟ authorization. زيد وخصو يكون فيها شنو؟ bearer. وشنو حداها؟ توكن. برافو عليك. وعندي واحد غير واحد مش نقول لك زعما واحد الاضافه. هاد الهضره اللي قلتي قبيله كنت باش نخليك يتسالي بويسك عطيتيني لا بارول دونك غادي نقول. قلتي بان دي ديفلوبور كيصيفطوا لوبجي مالوغوزمون اونتر بارونتيز
كيصيفطوا لوبجي كامل ديال في اليوزر البيلود. في البيلود لوبجي ديال زعما من لا باز كامل في البيلود. وقلتي هذه سي اون فاي دو سيكوريتي، فاي كبيره، متفق معك. وكاينه واحد القضيه اخرى كيتقال حتى لي بيرفورمانس بيسكو كيتصيفط في كل روكيت. كيفاش في كل روكيت؟ من الفرونت اند الباك اند. كيتصيفط كل روكيت. دونك الا حطيتي ان اوبجي كبير راه سيغمون كو لي بيرفورمانس غادي يتقالوا. وي اكزاكتومون. حاجه واحده اخرى من هضرتيني على البيرفورمانس ولا السيكوريتي، نقولوا سيدي حيت حنا هضرت قبيل على المود باس، حيت هو اللي زعما تنقولوا كريتيك، هو اللي كريتيك. ولكن راه دابا لا ماجوريتي دي زابليكاسيون المود باس يكون كريبتي، تيكون هاشي، سي با كريبتي، تيكون هاشي. دونك ما كاينش مشكل. المشكل فين كاين؟ بارفو داك لوبجي ديال داك ليوتيليزاتور راه فيه دي زانفورماسيون بيرسونيل بحال لادريس ايميل ديال لا بيرسون او لا نيميرو تليفون. دونك لو هاكر ولا لا بيرسون اللي غادي يحل داك لو بيلود غيبقى يصدع داك لا بيرسون اكسيتا كون بزاف ديال المشاكل فيها. دونك نتوما ما خاصكمش تبقاو انجكتيو نابورت كيل انفورماسيون في البيلود. راه كما قال وي على ذكر هذه القضيه اللي قلتيها ديال الهاكر يصدع ليوتيليزاتور، كاينه الا ما عقلتش صراحه ذكرني عافاك، كاينه واحد لاطاك على ما اظن سميتها الفيشين ياك سي صح، كتصيفط اون اكزاكت كوبي ديال ان سيت اكس وكتصيفطو بارمي ان يوتيليزاتور، هو كيدخل كيسحب هو لو سيت اوريجينال، دونك كياخذ ليه الكريدنشالز ديالو. اكزاكتومون. داكشي علاش حنا تما تنقولوا لكم ملي يجيكم شي ليان، شوفوا لو نون دو دومين ديالو، واش داك نون دو دومين تتعرفوه ولا لا، وشوفوا واش اتش تي تي بي اس ولا غير اتش تي تي بي، واش فيه الاس اس ال او لا. ولا دابا كدير حتى بالاتش تي بي اس، ولكن نون دو دومين لا ما يمكنش كيديروه بالاتش تي بي اس. كاينين لا نون دو دومين لا ماشي نون دو دومين، ماشي نون. وي خاصك تشوف النون دو دومين. مثلا نعطيك مثال، شحال واحد باغي يهاكي لك لو كونت ديالك ديال لو كونت بونكير، اش تيدير؟ تمشي ديال نفس الانترفاس ساهله باش تصاوب، تاخذ نفس داك الديزاين سي اس اس هذا كيتيليشارجي اصلا، كاينين اوتيلز كيتيليشارجي ونصيفط لك واحد الميل ونقول لك فوالا يفالي كو فو موديفي لو مود باس ديالك كذا كذا كذا، وانت راه تتعمر ولا تيستوكي في لا باز دوني دي زانفورماسيون كريدنشال ديالك. المهم هذا غير بارونتيز ونرجعوا للتوكن. الوغ اون فوا تنحطوه في لوكا ستوريج، باش فيما نبغي نخرج من الفرونت اند فيغ لو باك اند غيخصني ناخذ داك لو توكن ونزرعوه في الهيدر ديال نابورت كيل روكيت اتش تي تي بي فيا لو هيدر سميتو الاوتوريزيشن، وخاص يكون حدا واحد لو موكي سميتها البيرر، وحده تنحطو تنديرو لي سباس وتنحطو داك التوكن. علاش داك التوكن ملي تنونفوي انا بارمي لي زانفورماسيون فيغ لو باك اند، واش لو باك اند فيما غتجي شي دوموند غيتريتيها؟ لا، خاصو يشوف شكون هاد لا بيرسون اللي غنتريتي ليها انا، كما هضرتي قبيله على البوليسيز. دونك فهاد لوكا منين غادي تونفوي انت داك لو توكن، راه الباك اند اوتوماتيكمون راه تيحل تي ديكودي هذاك لو توكن باش يشوف واش الاي دي اللي كاين فيه اللي غيكون في البيلود اي كوريسبون لا بيرسون اللي هو اوثنتيفي في الاول، واش داك لو توكن فاليد، واش داك لو توكن نون اونكور اكسبيري، لان لا دات ديكسبيراسيون حتى هي راه كاينه في البيلود اكسيتيرا عاد تيتريتي لا دوموند ديالك. ولا ما كانش داك لو توكن ما غاديش يتريتي لا دوموند ديالك. واحد السؤال، خليني نكمل واحد الحاجه. الوغ هاد القضيه ديال لانجيكسيون ديال لو توكن كاين اللي في كل نابورت كيل روكيت ملي تيبغي يخرج تيزرع ديك الساعه التوك، تمشي عاوتاني ريكوبيريه ديال البروغرام تيريكوبيريه من لوكا ستوريج اكسيتيرا. باغ كونطخ كاين واحد الميكانيزم سميتو الانترسبتور. L'intercepteur en général, c'est lui qui va cloner, la requête HTTP. يعني فيما تكون خارجه شي requête HTTP اش تيدير؟ بحال قلتي ان انترميديار يتسمى الانترسبتور، انترسبت يترصد باللغه العربيه، تيترصد كاع دوك لي روكيت اتش تي تي بي اللي بغا يخرجوا، تيشد ديك لا روكيت اتش تي تي بي وتيحلها تيكلونيها وتيبدل وتيزيد ديك الساعه لو هيدر معاه لو توكن وتيخرج، تيتسمى الانترسبتور. في انجولار راه سميتو الانترسبتور، هو سو فورم دان سيرفيس وي سيرفيس. وحتى في الناس اللي تيديروا النود فيو جي اس، في فيو جي اس واستعملتي الاكسيوس راه كاين واحد الميثود سميتها الانترسبتور. انت بوسكو تميتريزي فيو جي اس راه كاينه قلب عليها في الاكسيوس، تستعمل اكسيوس انت. وي اكسيوس. هاي
وي مولي شنو كنتي تقول قطعت قلت مثلا عندنا واحد لابل يوزر في لارافيل، قلتي لنا في البيلود ما نقدروش نصيفطوا المود باس، دونك ماشي ما تقدرش ما خصكش ما خصناش يعني فين يعني فين خصنا علاش ندوزو بغيتي داك المود تصيفطها باس علاش انت غتصيفطها باش انا اليوزر بغى علاش انت غتصيفطها authentifier. راه هو اوثنتيفير عنده المود باس ديالو علاش غادي دوزها ليه نتايا في التوكن راه التوكن راه انت اللي جينيريتي وخصك جينيريتي ليه انت حيت هذاك ليوتيليزاتور راه دخل اللوغين والباسورد ديالو وصيفطهم للباك اند ومنين الباك اند تيفيريفي هذاك الكريدنشال على دوك لي زانفورماسيون ديال داك ليوتيليزاتور واش il correspond شي utilisateur parmi les utilisateurs كاين في لا باز ولا في لا تاب يوزرز تما فين تيجينيري له التوكن وي صح فهمت واحد فهمت النقطة باش على ما فهمتها بالطريقة ديالي المبسطة هو ان انت فاش كتدخل للداتابيز بالمود باس ديالك وباليوزر نيم ديالك كيعطيك واحد التوكن اللي هي عبارة بحال قلتي دخلتي لواحد عاود اش قلتي فاش كتدخل المود باس واللوغين ديالك كتدخلهم في الانترفاس ديالك وكتكونيكتا في الانترفاس ديال شي ابليكاسيون ديال لابليكاسيون ديال الويب سيت ديالك كما كان اييه وكيعطيك ديك الساعه التوكن هي عباره عن بحال قلتي واحد الباس خضراء اللي كيقول لك هذا السيت انا ديجا فيريفيتو بالباسورد واليوزر نيم ديالو راه هو معروف خدم بهذه الورقه باش ما يبقاش كل ساعه يضطر انه يدخل المود باس ديالو كل مره برافو عليك ما كيحتاجش ما نسالك امبيكاب ما عندي ما نسالك حتى واحد ولا ما عندي ما نسال وي سي مريد امين فهمت دابا مفهوم وي قد دابا سيت فور ياك شنو هي ستيت فور قلتي سيتلس وكاين ستيت فور ستيت فور لا ديك في لوكا ديال المونوليتيك في اللوكا ديال المونوليتيك اون فوا لا بيرسون تيدخل الكريدنشال ديالو الايميل باسورد ولا اليوزر نيم باسورد راه ملي تتلقى تتجينيري دي فاريا دو سيسيون فهمتيني دونك هذا تيتسمى ستيت فور وهذاك لوكا اللي هضرنا بالجي دبليو تي ولا في لوكا ديال ميكرو سيرفيس تيتسمى ستيتلس